السلام عليكم. هضرة صغاريت. صحاب les VIP deux مسابقة اللي انا دايرينها. مرحبا بك. طيب طيب اسكت. معكم magasin Promo Luxe. بغينا نديرو هاد ال live هكا باش كاع تشوفوا les commentaires تاعكم. حابة نربح على وجه ربي. هي تلايمو تتلايمو باش نبدو نشوفو في les commentaires. هذه المسابقة الاولى. المسابقة الاولى فيها hachoir de viande، فيها cocotte-minute، وفيها blender. السلام اختي، انا راني معوله ندي عليك تاع 15 مليون ان شاء الله. مرحبا بك madame. Alors لي شاركوا ماذا بيكم تتلايموا كاع في هذا ال live. نجمو نقع لكم من على 5 minutes هكا باش تلايموا كاع، باش كاع تشوفوا les commentaires. غادي نبدو بالمسابقه الاولى. راها فيها شحال؟ فيها 17420 commentaires. Alors 17420 commentaires وراكم 40 vues. تفاعلوا شوية. خصني cadeau راني نساله. ارسلنا في ال message privé monsieur زكي زيكو. يا ربي نربح ان شاء الله ان شاء الله. Bon حنايا نشوفوا شروط المسابقة. هذه الاولى شافيها فيها 3 gagnants، فيها 3 تاع فائزين. الاولى c'est que تانفيتو les amis تاعكم باش يديروا j'aime la page. هذه condition الاولى. La deuxième condition c'est تاغو les amis تاعكم في commentaire، وال commentaire اللي فيه بزاف les j'aime هو اللي غادي يربح. Bon حنايا ما غاديش نشوفوا هذيك اللي parce que وصلونا بزاف les messages تاع وحده غشات وحده ما غشات ولا. هذه juste مسابقة، الا ما ربحتوش اليوم تربحوا الخطرة الجاية. لو كان درتو بصح بالخير خسارة حتى اليوم شفتها. مادام رانا دايرين chaque semaine نديرو concours. Donc قلت لكم الا ما ربحتوش هذه الخطرة تربحوا الخطرة الجاية ان شاء الله. هذه المسابقة juste باش نحفزوكم، باش oui نتمنى نربح والله وراني intéressée ب le pack 15 مليون. Oui مرحبا بك مدام. حنا en tous les cas دوك نبداو نشوفوا les commentaires، mais مازال les vues مازال ما تلايموش. هذيك هذه حتى اللي وجدها واه تاعش هذه المسابقة ماني فاهم والو. ادخل la page تاعنا اخي تفهم. انا دايرين chaque semaine نديرو un concours. La dernière fois درنا تاع اجمل commentaire، اطرف commentaire، ودا معانا تلفزيون 32 pouces. دخلوا la page دوك تشوفوا la vidéo، رانا لونسينا la vidéo. نتوما وين دخلوا وان شاء الله نربح. احنا في وهران. Bon دخل la page تلقى شرانا دايرين تاع مدينة جديدة. Oui مدينة جديدة. واش هما شروط المسابقة؟ اللي راهم بارتيسيبين في هذه المسابقة وراهم اللي كانوا يقارعوا في ال live. Apparemment راني نشوف غير الناس اللي ما على بالهاش كاين. شاركت انفيتيت les amis وطاقيت على ربي ان شاء الله. 70. Alors en tous les cas حنايا درنا هاد ال live غير باش نبينو بلي voilà رانا نشوفو كاع les commentaires، كاع les commentaires راهم en considération. اليمين كفوس، كاع les commentaires راهم en considération. واللي ما تبعوش هاد ال live، لا غالب راني عطيتكم الوقت، اللي ما تبعوش هاد ال live غادي نديرو capture d'écran على ال profil تاعهم ورانا نديروه في la page. انا راني هنا، مرحبا. هذا صلاح انا مشاركه، d'accord on va voir. صاي اختي نيشان شفتكم وشاركت، ان شاء الله نربح ان شاء الله. 17420 commentaires وما راكمش هنا اللي راهم مشاركين. ربي يفرحكم كما تفرحوا الناس، امين. انا بارطاجيت la page ديالكم في ديال ال groupe اللي عندي، ان شاء الله نربح ان شاء الله. Mais est-ce que بارطاجيتي وبعثتي لنا بعثتينا la preuve باللي بارطاجيتي par message؟ En tous les cas هذه المسابقة كملت كما فهمتكم، قلت لكم كاع اللي ما ربحتوا في هذه المسابقة كاين مسابقة واحدة اخرى دوك نلونسوها minuit. Chaque semaine عندكم un concours، donc اللي ما ربحش هذه الخطرة la prochaine fois ان شاء الله واحد موفق. شاركت والتزمت بالشروط على ربي. شكون ربح؟ ديت عليكم pack 15 مليون البارح. طاهر superviseur، oui تلمسان، عقلت عليك خويا. طاهر superviseur، بالصحة وربح. ام اولادي يا ربي نربح ان شاء الله يا ربي. Alors شنو نديرو، نقراو شوية ولا غادي نزيد نقرا شوية le temps اللي يجو فيه على الاستقبال. بلا جميل اخي، مرحبا بك في كل وقت. المسابقة الأولى فكريهم بالمسابقة. والمسابقة الثانية، المسابقة الثانية فيها كاين بزاف ما فهموش هذيك dédicace. Dédicace معناتها ديري فوتو ولا دير فوتو فيها هكا un arrière-plan، c'est-à-dire un fond d'écran هكا يكون vierge، يكون خاوي، وانت تكتب فيه كيما نقولوا une phrase. Par exemple كيما حنا دايرين تاع فقط ب 15 مليون تشري عمر دارك. شد التليفون. عمر دارك ب 15 مليون وربح salon cadeau. هذا ما كان تبعتوه هنا في ال privé. ان شاء الله تكون من نصيبك. دري فرانيا، السلام عليكم. Jamais ربحت في حياتي اختي، انا sûre غادي نربح. عقلي عقلي زهور عقلي، بديت نتقلق يا اختي. قولي لنا اختي ما تيتلايمو كاع. C'est bon لما جاوش دوك نبدا نلونسي، parce que كي يكمل live غادي نديرو capture d'écran. حنا juste بغينا نورو les clients و les participants بلي voilà رانا نديرو tirage على حساب les conditions، ماشي نخيرو بالنزاهه. يا رب تربح ام عماد. ام عماد اللي قلعوا لها فيسبوك. Bon كاينه وحده غادي نهضر لكم عليها، هذه ام عماد. ام عماد هذه شاركت وكان عندها 800 j'aime، وحنا كنا نتبعوا هاد la semaine، كنا نتبعوا غاية، كان عندها 800 j'aime وبلعوا لها فيسبوك. Alors ان شاء الله الجهد تاعها ما يروحش باطل. حنا رانا دايرين 3 cadeaux، le quatrième cadeau زدناه من عندنا الام عماد. اللي يعرف ام عماد يخبرها باللي غادي نزيدو quatrième cadeau ليها، mais هادي غير هاد الخطرة ما تتعاودش. La prochaine fois نشوفو directement les commentaires، نشوفو direct les commentaires، واللي فيه j'aime بزاف هو اللي يربح 100 commentaires. C'est bon. مرحبا خويا، انا اللي عمرت لك les bons طنبوله. شو اللي فهمت كيف الشروط؟ تقول الشروط اختي راهم في la page، دخلي la page تفهمي. راني ندير مشاكل. لا، parce que غادي نعاودو مسابقة واحدة اخرى فيها des conditions واحد اخرين. فهمني كيفاش تعيش. Alors نبدو على بركة الله. Pourtant رانا ملونسين باللي 10 le lancement تاع ال résultat، mais bon 17,000. بسم الله. كاين غادة صلاح الصباغ، صح عندك 1300، هادي غير شوية هكا زادت، رانا متبعين غايه. Bon، حبست على 6، كان عندك 1000، 1100 et quelques، صح. كاين اسمهان 572 j'aime، كانت عندك شو شحال؟ كانت عندك اسمهان، كانت عندك 559، كانت عندك 559 avant 18 heures. مودة عبد الحكيم عندك 673، هذه غير دروك قبيلة avant 18 heures كانت عندك. 18 حبسنا المسابقة. هو انا دايرين بلي 18 حبست المسابقة. فكريهم، معليش. 665، مودة عبد الحكيم 665، كانت عندك 665، زادت لك، صح. Bon، اللي عندهم les commentaires بزاف هما الاولى اللي يطلعوا. رانيا راه عندك 452 avant 18، كانت عندك 444. 18 ماشي. ميرا المصطفاوي عندك 300 اوف. جماعة ان شاء الله عاوني الله يبقى لي اليمين كفو تاع ام عماد، ام عماد cadeau تكونتاكتينا في ال privé. انا spécial. امينه بن علال 50، قبل 6 كان عندك 232. وشريف المرة الثانية ما وصلت 388. أم فارس عندك 256. أمير بالخير 213، 157. وانتو لي كالي راهم الوالا عندهم بزاف، عندهم 800، عندهم كالي واصلة 800، 500، 600. حد موفق للجميع يا أصدقاء. 151، 139، 199، 116، 109، 89، 44. نعيمة أبو ما راه يبان والو. ياسين شاكور، عز الدين بوزيد. En tous les cas قلت لكم كي تدخلوا publication، les commentaires اللي راهم بزاف فيهم لي اليمين كفوز. قلت لك مدام اليمين كفوز تاع ام عماد، ام عماد راها رابحه le quatrième cadeau ان شاء الله باذن الله. 31، 31. شدها جيرا 43، 29. الله يخليكم اللي ما ربحوش هاد الخطرة ما تزعفوش، ما تزعفوش، غادي نعاودو publication واحدة اخرى، نعاودو concours واحد اخر وبدو من دروك، بالك فيها des cadeaux شابين على هادو اللي رانا دايرينهم. غادي نعاودو نلونسو un autre concours à minuit، يكمل جمعه à 18 vendredi. ومازال كاين تاني، كاين deux concours هاد الجمعه. Bon، كاين هادي اللي نوري فيها دروك، وكاين deuxième، وكاين تاني تاع اطرف commentaire. دوك نلونسوهم كاع شوية هكا، نلونسو 18 18، صاي بداو ينقصوا. غادة صلاح الصباغ، قلبي راح يحبس. غادة صلاح الصباغ، normalement قلبك كاع ما يحبش، انت راكي دايه بزاف les j'aime. ماريا ماريا، ما فهمت والو، دخلي la page تفهمي. الجماعة اللي قابلونا البارح، ربي يكبر بميزكم، امين. وانا اللي هدرت معاك في التليفون. مسابقة خاصة بالجزائر. راه يتقطع ال live ولا عندي؟ 16 14، راهم بزاف، 15 13 12 11 13. وراقي اللي درت دعوتهم عبد المالك تاع غليزان نتايا، هادوك الوراقي هادوك عندك طنبوله فيها، عندك ديت 15 مليون، عندك 15 لك لا. En tous les cas ماشي موضوعنا. من بعد غدوه عيط لي. انت راك داخل في الطنبوله. فهمت والله مسابقة، فهموني على وجه ربي. دوك نعاودو concours واحد اخر وتبعي الشروط تاوعه وشاركي بالك تربحي، واللي ما ربحوش هاد الخطرة la prochaine fois ان شاء الله. مع برومولوكس كاع ما يغيظكمش الحال. رابحين رابحين. Bon 8 هنا بداو ينقصوا les j'aime، ها راهم غير 8 9 9 10 10 9. راكم تشوفوا معايا 7 7 les commentaires كاع طلعناهم. Bon حنا رانا دينا ال résultat à 18. هادوك اللي زادو مور 18 ما عديناهمش، parce que كاين بزاف des j'aime زادو ما عديناهمش، باش يكون على بالكم. المسابقة هذه حوست عليها في الصفحة ما لقيتهاش. Si madame عاودي حوسي عليها، زدنا من موراها بزاف des publications، راها شوية تحتها. يعني شارك في ال groupe ولا كيف هو؟ دوك نزيدو نعاودو الشروط تاع المسابقة التالية، مازال ما على بالناش est-ce que غادي كيما اللي فاتت ولا شروط واحد اخرين. ما يتبعوا كلشي راه مكتوب، راه مانيش نشوفو في ال live. 4 4 4، كاين اللي طاقو بزاف les amis بصح ما عندهمش les commentaires، ما عندهمش les j'aime بزاف les commentaires malheureusement. 3 j'aime. خلي ما يبان. Bon اللي ربحوا كيما قلت لكم نديروا لهم capture d'écran لل profil تاعهم ونلونسوه في la page، واللي بعاد نليفرو لهم. ما على بالناش اللي راهم رابحين منين، اللي بعاد نليفرو تاعهم يوصلهم à domicile، ما تخموش. جاوبي اختي راني فايته 500 j'aime. نتيا اللي قلتيني فايته 500 j'aime، اسمها واه نيشان راكي 509. Normalement رايحين اسمها قلبك راه باغي يحبس. Normalement راكي من رابحين. ما عليه ان شاء الله مسابقة خلاف، malgré على بالي انا والمسابقات ما نتفاهموش بزاف، jamais ربحت فيهم. ما تقطعيش لياس، بالك la prochaine fois تربحي. انا من العاصمة. ال cadeau يوصل حتى باب الدار gratuit. هذه كاع ما تلقوهاش، تلقوها غير عند برومولوكس. Les commentaires بداو ينقصوا. هادو غير deux deux راكم تشوفوا معايا، هما لا un deux. قلت لكم الاولى هما اللي راهم عندهم بزاف des j'aime. شوفوا غير les j'aime، شوفوا اذا درنا كاع الشروط. Oui bien sûr طاغي كاع les amis. Par exemple كاين اللي يدير commentaire ما يطاقيش les amis وعنده بزاف les j'aime، ما نشوفوش فيه. Bien sûr نشوفوا ال commentaire اللي فيه les amis مطاقين بالبزاف وفيه les j'aime بزاف. هذه في ال concours الاول. Deuxième non. Les conditions. تي شكون دريف رانيا، فهمتي رانيا؟ دريف رانيا normalement راكي مربحين كاع، ما تهضريش هاد الهضرة. فهموش الشروط المسابقة. كاين واحد ال cliente كثرت غير les commentaires في les stickers، دير les stickers في les commentaires، بالك واحد 100 commentaires غير les stickers. هي non ماشي تكثروا les commentaires، قادرة غير في commentaire واحد طاقي les amis يكون عندك بزاف les j'aime تربحي بلا ما تكثري les commentaires. اليمين كفوس، قولي لام عماد بلي le cadeau تاعها راه واجد، تكونتاكتينا في la page تاعها. هادي ام عماد دارت 800، دارت presque 100 في ال commentaire تاعها، mais كي سينيالوها ولا تبيراطالها فيسبوك تاعها je sais pas، mais le commentaire تاعها ما غاديش يروح باطل، المجهود اللي دارته ما غاديش يروح باطل. Donc حنا زدنا من عندنا، حنا نديري normalement 3 cadeaux زدنا من عندنا باش تكون satisfaite. Alors c'est bon، normalement c'est bon. هادو راهم غير زيادة، هالا فيهم un j'aime غير les stickers et tout. هادي deux j'aime، هادو توالا اللي راهم دايرين توالا. Bon les gagnants راهم عندنا، دوك نلونسوهم tout de suite. Allez à la prochaine fois ان شاء الله. Le deuxième concours دوك نلونسو les gagnants. ما غاديش نديرو live parce que deuxième concours ما فيهش condition تاع بزاف les j'aime في les commentaires، فيه هذيك dédicace. Ça dépend، حنا الفريق تاعنا نشوفو لا عجبتنا ولا لا. نشوفوا لا عجبتنا ولا لا dédicace اللي خدمها ويليق يبارطاجي la page تاعنا، يليق يبارطاجي la page تاعنا في les groupes ويدير لنا capture d'écran ويرسلها لنا. هذه هي. Donc à la prochaine fois ان شاء الله. واللي رابحين بصحتهم وما تقطعوش لياس. يوي كي تزغرتي. ايا à la prochaine fois ان شاء الله. دوك نلونسو les gagnants في la page. Restez branchés. Allez, bonne nuit. سلامة.